السلام عليكم. اليوم غنخدم واحد ليكزارسيس في التيوريم، لابليكاسيون ديال التيوريم دي تيفنا. دونك ليكزارسيس هو اللي كتشوفو دابا. قالك ديسيني لو جينيراتور دو تيفنا دو لا فيغور سويفونت سون تونير كونت دو لا ريزيستانس ار. يعني هاد الجملة شنو يعني ترسم جينيراتور ديال تيفنا او بور ديال هاد لا ريزيستانس هنايا. نسميو واحد البوان ا، نسميو هنا واحد البوان بي. دونك هذا هو اول سؤال باش نتفكروا لا ديمارش كيفاش كنديروا حتى كنحسبوا كيفاش كنقادوا هاد الجينيراتور دو تيرنا هذا. دونك لا ديمارش هي هذه، كيكون عندنا واحد ديبول مثلا هو هذا، بغينا نحسبوا لو جينيراتور دو تيرنا اون ندير هاد الديبول هذا. دونك كيفاش غادي نديرو؟ اولا كنحيدو هاد لاشارج هادي اللي كتكون هنايا. في هاد الحاله عندنا لاشارج هي د لا ريزيستانس هادي، والديبول هذا هو هاد الشيء هذا اللي هنا، هذا هو الديبول عندنا لا ريزيستانس هي هاد لا شارج. دونك نحيدو هاد الديبول هذا كنردوه على شكل او تيفنا و ار تيفنا، فوالا، بلوس هاد لا شارج هادي اللي غادي نركبوها من بعد. دونك كيفاش كنحسبو هاد او تيفنا، كيفاش تحسبو او تيفنا لو جينيراتور بعدا؟ دونك هي هاد لاتونسيون اللي كاينه ما بين ا بي. كنحسب لاتونسيون يو ا بي، هاد لاتونسيون يو ا بي اللي هنا هي اللي كتعطينا او دو تي اللي حسبنا، هاديك اللي خرجنا هو او دو تي. كيفاش نحسبو ار دو تي ار تيرنا؟ هي عاوتاني لا ريزيستانس ميزوري اونتر ا اي بي، عاوتاني هي نفس دونك ا اي بي لورسكو لو ديبول فين يكون لو ديبول دي اي ديبرونشي. دونك ديما كنخدمو حنا هاد لو ديبول هذا ديبرونشي على هاد لا شارج هذا. ديما كنحيدو لا شارج من هنايا، كنخليو غير ديبول و اوفر دو ا بي، كنحسبو لا ريزيستانس ايكيفالونس اوفر هادوك لي دو بوان هادو، كنديرو ديك هي ريزيستانس ايكيفالون هي ار تيفنا. و ملي كنبغيو نحسبو ار تيفنا كنديرو واحد جوج الحوايج. شنو هما؟ هو ان لي جينيراتور دو طونسيون، اي جينيراتور دو طونسيون كنديرو باركور، كنديرو لي كور سيركو. دونك ماشي كنديرو لي كور سيركو، كنغوبلاسيو باركور سيركو، يعني في بلاصتو كنديرو سلك. كان عندنا جينيراتور مثلا هو هذا، كنحيدو كنديرو سلك، ندوزو سلك عادي. كان عندنا جينيراتور دو كورون، جينيراتور دو كورون كنشونجيوه باغ انترربتور اوفر، دونك ولا سيركوي اوفر. هادشي اللي كندير، هادي لا ديمارش حنا شرحناها ساهله وبسيطه. دونك مفهمهاش عاود الفيديو، نمشيو دابا للتمرين. دونك عندنا هي هذا هو الديب، هذا هو السيركوي. حنا باغيين نحسبو لو جينيراتور دو تيرنا ولا لو شيما دو تيرنا ايكيفالون او بورن هاد لي دو بوان اللي كاينين، حيت ما قالك سون تونير كونت دو لا ريزيستانس ار. هاد لا ريزيستانس ار ما غتكونش، دونك غنحسبو في هاد البلاصه. هادشي اللي غنديرو. دونك نمشيو هنايا، فوالا. دونك عندنا هذا هو هذاك، ولا ريزيستانس كانت هنايا، لا ريزيستانس كانت في هاد البلاصه، حيدناها خلينا ا بي. دونك كيفاش غنحسبو؟ قلنا يو ا بي، يو ا بي ساهله جدا، هي لا طونسيون يو ا بي، ولا او تي اف هي لا طونسيون يو ا بي. لا طونسيون يو ا بي هي تي اف، دونك يو ا بي اون ندير هاد البلاصه قلنا هي او تي اف. دونك كيفاش غادي نديرو؟ ساهله. هنا غيدخل يدوز عندنا كورون هنا اي طالع هنا، غادي يوصل هنايا، غادي يتفرق بويسكو هنا غادي يدخل واحد اي مثلا اي ان، اي ان اي ان، هنا يهبط اي دو، فوالا. دونك بويسكو هنايا عندنا با دو شارج، يعني ما كاين حتى شي حاجه هنايا كتشارجي هنايا. هاد لو كورون يعني هاد البلاصه هاد لا ريزيستانس هادي ار 4 ماشي شاده حتى شي حاجه هنايا، يعني هاد لو كورون هادي كيدوز غير فيف، يعني هاد لو كورون هذا ما كاين، فهمتي؟ ايكالا زيرو، اي ان ايكالا زيرو، ما كاين حتى شي حاجه كتشارجي هنا. لو كورون اي ان ايكالا زيرو. دونك غيبقى لنا غير هاد لو كورون اللي كيدوز هنا ديما كيرجع هو نفسه هاد اي هذا اي ان ايكالا زيرو، اي يعني كتبقى اي وحده غاديه من هنا. دونك الا بغينا نحسبو لا طونسيون اي ا بي او من هاد البلاصه هادي اللي هي هاد البلاصه، دونك هادي اي ا بي. كيفاش غنديرو؟ ديفيزور دو طونسيون، راه ايزي، راه ساهله. ديفيزور دو طونسيون شنو غنديرو هنايا؟ راه هادي ماشي
كيما فيها ديفيزور دو طونسيون نرجع للكرة هاد القدام. دونك ديفيزور دو طونسيون ا بي ايكال شحال ار تي هنا ار 3 ار 3 فوا le générateur اللي كيعطينا لا طونسيون globale 2 sur R1 plus R2 plus R3 R1 plus R2 plus R3 كتساوي نحسبوها شحال عطينا. دونك ندير ابليكاسيون نيميريك بسيطة. R3 شحال 100 في 100 في 18 سير 300. دونك عطاتنا 6 فولت. دونك يو ا بي اللي هي او تي هنا، دونك يو ا بي هي او تي هنا قلنا شرحنا في الاول. دونك او تي هنا او تي هنا كتساوي 6 فولت. ها هو او تي هنا تخلصنا منه. بقات لينا ار بي هنا. ار بي هنا حتى هي كيفاش غنديرو ليها، قلنا الجينيراتور فيما نلقاو جينيراتور شي جينيراتور كنحسبو لا ريزيستونس ايكيفالونت هنايا، وفيما نلقاو شي جينيراتور دو كورون جينيراتور دو كورون جينيراتور دو طونسيون جينيراتور دو طونسيون فيما نلقاو كيولي ايكيفالون ا كور سيركو فوالا ا كور سيركو. وفيما نلقاو جينيراتور دو كورون des générateurs de tension. On va le générateur de courant équivalent circuit ouvert. Voilà. Donc on a un générateur de tension. Donc ça de loi c'est هادي. هذا ما غيبقاش. دونك هو اللي ديال الناس اللي كيما متخيلين تما الناس اللي كيديروا ما كاينش. فوالا. دونك لو شيما اللي غيولي لينا كيفاش غيولي نجيو نبسطوه هنايا. شو اللي عندنا فوالا. Voilà. Donc هذه R1 هذه R2 هذه R3 وهذه R4. هنايا A وهنا B. دونك تلاحظوا هنايا R1 راها en série avec R2. Donc R1 R2 sont en série donc on va plus هنايا يعني هنايا شنو عندنا لا ريزيستونس ايكيفالون هاد لا برونش هادي هي R1 بلس R2. دونك نجيو نحسبو هذا نحسبو R تاعنا شنو كتساوي. هنا قلنا في هاد البرونش هادي من هنايا حتى لهنا حتى لهنا هنايا كاين عندنا R1 بلس R2. فوالا R1 بلس R2 مالو هادو الا درناو في ريزيستونس وحدنا كنطيرو هاد العجل هذا طيرنا هادشي هذا تولي عندنا ريزيستونس وحده اللي هي هاديك R1 بلس R2 R1 بلس R2 مال هاد لا ريزيستونس R1 بلس R2 راه باراليل مع R3 دونك باراليل افيك R3. دونك غنجيو نحيدو هادي هذه R4 دونك باراليل مع R3 دونك هي R1 بلس R2 باراليل مع R3 وهادو باراليل مع اون سيري مع R4 دونك هادشي هذا اون سيري افيك R4 هادي R4. دونك نحسبوها حتى هي R1 بلس R2 تعطيك 200 باراليل مع R3 يعني 200 300 ياك لا 200 R3 شحال 100 دونك 200 100 على 200 زائد 100 كتعطينا شحال 66.6 بلس R4 اللي هي 100 دونك 166.6 دونك 166.6 كيلو أوم.
ار تاعنا كيلو. فوالا دونك حنا حسبنا او تاعنا 6 فولت، حسبنا ار تاعنا هي 160.6 كيلو أوم. دونك نجيو نعاودو نصايبو l'équivalent هنا. دونك هذا équivalent ا كي نغطى تاعنا ار تاعنا ا بي ار تاعنا تاعنا كتساوي 6 فولت، ار تاعنا 160.6 كيلو أوم. فوالا دونك هذا هو لي شيما ايكيفالون هنايا. دوزيام كيسيون اش كتقول لينا بوغ ار، دابا ندخلو ار بوغ ار كتساوي 150 ديتيرميني لو كورون كي ترافيرس ار. الا كانت ار كتساوي 150 دونك نجيو هنايا نلصقو ار. فوالا دونك هادي ار تساوي 150 شحال كيلو اوم ولا اوم كيلو اوم. شحال غيساوي لينا لو كورون كي ترافيرس ار؟ دونك ساهله. دونك هاد لو كورون هذا خاصنا نحسبوه، نديرو ديفيزور دو بونسيون لي ساهله. يو ار اللي هي ار اي كتساوي شنو؟ ار فوا لا طونسيون جلوبال لي او تاعنا على ار تاعنا بليس ار. تعرفك هادي بهذا نحنا بغينا الكورون، ها هو الكورون. دونك هي او تاعنا على ار تاعنا بليس ار. دونك او تاعنا 6 ار تاعنا 166.6 بليس 150. نجيو نحسبو شحال تبغينا. 6 قسمة 166 زائد 150 0.18. دونك خرج لينا هادشي هنايا 0.18 أمبير. هي شحال؟ 18 مليون أمبير. ولكن لا بلاتي يعني خاصنا نضربو في 10 أس 3 هادشي تما كيلو. دونك ندير في 10 أس 3 يعني شحال تولي هنا؟ طلع هنايا في 10 أس ناقص 3 الوجه. تما نسيت هنا هذا كيلو أوم ماشي أوم. دونك 10 أس ناقص 3 هي شحال تولي؟ 18 ميكرو أمبير. دونك هذا هو الكورون اللي كيترافيرسي لينا لا ريزيستانس ار. السؤال الاخر كالكولي لا بويسونس فورني ا ار. دونك لا بويسونس راه معروفه اي فوا اي اللي هي ار اي كاري. ار شحال؟ 150 اي كاري 18 ميكرو أمبير. ميكرو أمبير هي 18 10 أس ناقص 6 أمبير أو كاري. حسبوها. دونك 150 في 10 أس 3 ديما كنستعملوها. تما 150 10 أس 3 كيلو أوم 10 أس 3. دونك شحال تجي؟ 160 18 في 10 أس ناقص 6 كاري طلع في 10 أس 3 بويسونس 3. المهم تتحدد هذه كالكول نيميريك ماشي مشكل. دونك خرجت ليا شحال هنايا 5 هنايا 5104. المهم هذا كالكول في 10 أس ناقص 5 تتأكدوا منه واش تتأكدوا منه. المهم دونك هذا هو الحساب كيفاش كنديرو ار تاعنا هو اللي مهم عندنا، ماشي غير كالكول عادي ماشي مشكل. دونك عرفنا كيفاش نحسبو ار تاعنا، عرفنا كيفاش نحسبو او تاعنا. دونك لا ديمارش راه ساهله. نعاود نديرو واحد الريزيم خفيف. كنحيدو لا شارج. فوالا هنا هو هذا. دونك كنحيدو لا شارج. كنحسبو جينيراتور دو تاعنا هنا اللي هي لا طونسيون ما بين ليفون ا بي. هادشي اللي درنا هنايا حسبنا لا طونسيون اللي كاين هنايا. دونك هو ار تاعنا هو ار تاعنا هي عاوتاني
ار اف 9 هي عاوتاني لا ريزيستونس ايكيفالونت اونتر هاد لي بون ا بي، هي نفس اللي حسبنا هنايا. دونك ار تي اف 9 صافي من بعد كنبرونشيو لا شارج اللي حيدنا في الاول وخدامين في الاستعمال. هادشي اللي كاين. حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.